الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا واحد الدرس اللي بدينا الحصة الفايتة، نحاولوا نشوفوا لي زوبيراسيون ديال ترياج ديال هاد لا فاكتور ديالنا، لان لا فاكتور ديالنا ممكن يكون فيها بلوزيور لين. بغينا نرتبوا اليد ديال لي كليون من الكبير للصغير، اولا من الصغير للكبير، اولا على حساب لي فورنيسور، اولا على حساب لي ليبيلي، يعني على حساب الكولون اللي بغيت جوسكا لو مونطون دو بينيفيس. دونك شنو غادي ندير؟ جو دوا سيليكسيوني اولا لا فاكتور ديالي، وغادي نشوفو كومون رياليزي ان ترياج. غادي نمشيو لهاد البوطون، غادي نلقاو تري يفلتري، وعندي اوتوماتيكمون في الاول يعني باغ ديفو تريي دو ا جوسكا زد اولا تريي دو زد جوسكا ا. مي الا بركنا على وحده فيهم دونك il va trier suivant le premier colonne. عندي premier colonne فيه donc هذا سي لونتيت كليون فورنيسور ليبيلي جوسكا مونطون دو بينيفيس، وعندي هنا صلاح تلمساني عباد. دونك كيبدا بور لو ترياج شنو هو لو كاركتير؟ اصغر كاركتير. الا بدينا دو ا جوسكا زد يعني اصغر كاركتير هو ا، دونك سا فو دير عبادي، وعندي عبادي اون دوزيام فوا هما اللي يطلعوا في بروميير لين و دوزيام لين، وكاين موراه بي، دوك هاد بواردي غيكون في تروازيام لين، وحنا غاديين جوسكا زد الا كان عندي اي واحد كيبدا بالزد. دونك جو كليك سور تري دو ا جوسكا زد، وغادي نلقاو عبادي عبادي بواردي ام صلاح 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 تلمساني تي جايه مور الاس. الوغ لو بروبليم هو الا بغيت ندير لو ترياج اليد دون اوتر كولون. مثلا بغيت انا ندير لو ترياج اليد مثلا ديال ليبيلي اولا ديال فورنيسور. الوغ دون سو كا جو سيليكسيون لا بلاج ديالي اولا لا فاكتور، وغادي نمشيو فيغ تري بيرسوناليزي، وغادي نلقى هنا تري باغ. دونك غادي نلقاو تما تو لي كولون، واش بور باغ فورنيسور اولا كليون ليبيلي. دونك الا اختارينا فورنيسور دونك غادي يرتب لينا الي ديال لي فورنيسور. عندي هنا اعراب هي اللي غادي تطلع الاولى مع عمداني، موراها لو كاركتير اللي كيبداو بالاش اولا السي، موراها الاش والاف جوسكا بيان سور هاد وردي هي اللي غادي تطلع تهبط لتحت افيك هاد لانين كلها اللي هي صلاح وردي تيسو جوسكا 110. دونك الا درنا دو ا جوسكا زد، والا درنا العكس دو زد جوسكا ا، غادي تبقى الوردي بلاصتها، وبالنسبه اللي كيبداو بالا غيكونوا هما التوالا. دونك جو فاليد باغ اوكي، وغادي نلقاو هادو مرتبين. مي بحال دابا عندي هنا عبادي ا جات الاولى، ولكن جا مورها تي باسكو ما يمكنليش نرتب لي فورنيسور والاخرين ما غاديش يديبلاصاو. دونك عندي هنا عبادي ا سي اف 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 اش الوردي. الوغ مي كاين اون اوتر اوبيراسيون ديال هاد لو ترياج. الا بغيت ندير لو ترياج à l'aide par exemple ديال لي فورنيسور ديال لي كليون اي لي فورنيسور en même temps. يعني خاص يكون واحد فيهم سابيل بروميير كلي، يعني شنو هو لو بروميير اليمون او لو بروميير كولون اللي غيكون اون ترياج باغ ديفو، وشنو هو الكولون اللي غادي يكون لو ترياج سو لا كولون بريسيدون. يعني جو سيليكسيون وغادي نجي فيغ تري بيرسوناليزي، وهنا غادي نختار غنقولو تري باغ كليون لا فالور دو A jusqu'à Z، وغادي نقولو اجوتي ان نيفو، وغنقولو بوي باغ، وغادي نلاحظوا واحد لو ترياج. الوغ بالنسبه للبروميير كلي دونك حتى هي دو A jusqu'à Z، بالنسبه لو بروميير كلي ما غاديش يوقع عليها حتى شي مشكل، لانه عندي اللي كيبداو بالا هما اللي غيكونوا الاولى، موراهم الا كان دي كاركتير اللي كيبداو بالبي بحال هاد بوردي، موراه الا كان دي كاركتير اللي كيبداو بالسي جوسكا زد. مي لو بروبليم غادي نلاحظوا الا شفنا لا كولون ديال فورنيسور ما غاديش يبان لنا بحال ما ترياش. مي شنو هي لوبيراسيون اللي كتوقع؟ دونك اوكي، لاحظوا عندي بالنسبه للكليون كاين عندي عبادي عبادي بي ام صلاح صلاح تلمساني، ما كاين حتى اشكال. مي بالنسبه للفورنيسور الا قريناها بوحديتها غادي نلقاو امدان جاي في التالي، دونك لو ا، دونك يا با ترياج. ولكن
قلنا كليون كوم بروميير كلي et le fournisseur comme deuxième clé. يعني deuxième clé كدير لنا الترياج ملي كيكون عندي ميم كليون. عندي هنا عبادي جوج ديال العباديات، دونك الا كان هنا جوج ديال العباديات صافي دير بالنسبه للفورنيسور غادي يرتبهم ليا، غادي يرتب غير هاد لي دو ليني. يعني كيبدا ترياج كرواسون يعني دو ا جوسكا زد، يعني غيبدا اللي كتبدا بالا موراها اللي كتبدا بالسي. بوردي بالنسبه للكليون كاين واحد، دونك هاد لالين ما غاديش تبدل. منصور كاينه وحده، وعندي بالنسبه لصالح 3 ليني. اذا الى رتبنا لي فورنيسور دو ا جوسكا زد، دونك غادي يرتب لينا غير لي لين، هاد لي 3 لين في وسط الصالح. دونك كاين اف، كاين الاش، وكاين الوردي، يعني فتحي حمادي والوردي. والتلمساني كاينه وحده وغادي يوقع التغيير. دونك الى رجعنا لي فورنيسور وقلنا ليه بالنسبه لي كليون كرواسون، وبالنسبه لي فورنيسور دي كرواسون يعني دو زد جوسكا ا، شنو غادي يوقع؟ غادي يمشي للعبادي، غادي يجيب شاكير كوطون 105 50 5%، غادي يرجعوا لا بروميير لين. وبالنسبه لاعراب تيشيرت جوسكا هاد لا فالور 989.99 غادي نرجع للدوزيام لين. نفس الشيء بالنسبه لبوردي ما يوقع حتى شي تغيير، منصور. ولكن صلاح عندي هنا فتحي حمادي الوردي، دونك الوردي غتطلع لهاد لا لين، وحمادي غتبقى هنا، و بيان سور بالنسبه لفتحي غادي ترجع فتحي اللي فيها فتحي كوطون 150 50 غترجع لهاد لا لين. نشوفوا جو سيليكسيون لا فاكتور لو ترياج تري بيرسوناليزي، وغنقول له بالنسبه للفورنيسور دو زد جوسكا ا. جو فاليد با اوكي، غادي نلقاو فوالا عبادي كاين عندي سي عاد اعراب، شاكير عاد اعراب. وبالنسبه لصلاح نفس الشيء، وردي حمادي اي فتحي. دونك هادو هما لي سكون ابل لو ترياج بيرسوناليزي. يمكن لي ندير ترياج بروميير كلي، دوزيام كلي، تروازيام كلي، ولكن الا درناها في هذه الحاله هذه ما يوقع حتى شي تغيير بالنسبه للتروازيام كلي او لا كاتريام كلي، باسكو بحال دابا بالنسبه للعبادي عندي دو زيليمون فورنيسور مختلفين، وبالنسبه لصلاح عندي 3 زيليمون مختلفين. لو كان عندي مثلا صلاح وردي وصلاح مره اخرى وردي، دونك دون سوكا في هاد الجوج غادي يوقع تغيير بالنسبه لهاد لي دو لين سويفون لو ترياج، واش كرواسون ولا دي كرواسون. الا كان كرواسون دونك غيكون تيسو عاد فيتمون، وإلا كان دي كرواسون غيكون عندي فيتمون عاد تيسو. نشوفوا كيفاش نصوبوا ان غراف. واخا ديجا شفناه في واحد الحصه اللي فاتت، بغينا نديرو اون ريبريزونطاسيون غرافيك ديال les clients et les fournisseurs et en même temps le montant de bénéfice. On sélectionne les deux colonnes et je clique sur contrôle, on sélectionne le colonne libre. On va vers insertion, on va نختاروا un graphe à partir d'ici ou là غنمشي لهذا le bouton et je choisis واحد les cours par exemple et voilà et je clique par OK. On va dire notre graphe se réalise automatiquement en liaison la facture مع le graphe ديالي. يمكن لي نوسع la largeur ديال le graphe et même bien sûr la hauteur ديالو. et voilà. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.